formation avec Monsieur Azdine Ganoun a été vraiment bénéfique. الوقفة قدام un public ماهيش سهلة بالكل. معناها تعرف روحك كيسكو عندك كونفيونس في روحك تنجم تحكي devant un public أي ولا لا تخرج الجرينتا اللي فيك معناها. علمونا quelques techniques نتاع concentration كيف تنجم تتنفس تخرج الستريس اللي عندك. فوالا. دونك من اخر مره تقابلت فيها مع مسيو كريم رجب مون كوتش عاودت قابلت انا وياه حكينا en général على البروجي نتاعي d'ailleurs je lui passe le bonjour il me soutient على الاخر وعنده confiance فيا دونك عملنا une petite rectification على البروجي خاطر en fait كان على deux volets اللي هي من الاول la production بعد la transformation de la stevia vu اللي مشيت لكلكو وزاره مشيت لوزاره الفلاحه مشيت لوزاره التجاره والصناعه لقيت اللي هي معناها دون فاسون اوفيسيال ما دخلتش البلانت البلاد معناها فما فلاحه صغار يزرعوا فيها وحدهم معناها مازلنا ما عندناش انتاج ينجم يسمح لي الترانسفورماسيون اندستريال دونك قلنا بوركوا با نبدلوا التنظيم تاع لي زيتاب نبداوها بالبرودكسيون لوزين وكل شيء نجيبوا لا ماتيير بروميير اون لامبورت من برا ونقعدوا نخدموا باراليل على البرودكسيون في تونس une autre technique اللي باش تعاوننا باش نفهموا البروجي نتاعنا المارشي نتاعنا والبرودوي سي لا ماتريس دو سوات لا ماتريس دو سوات هذه تتلهي بدو فولي الحاجات انترن اللي نجموا نتحكموا فيهم احنا في البروجي وفما ان انفيرونمون اكسترن en ce qui concerne le milieu interne هما les forces et les faiblesses de notre projet comme force on peut noter l'innovation c'est un projet جديد في البلاد on sera les premiers معناها فيه il va offrir de l'emploi il va donner des solutions d'ordre sanitaire ou passons à les faiblesses نتاع البروجي c'est pour le moment le manque de moyens معناها هذه تويك اللي باش نركزوا فيه en ce qui concerne l'environnement نتاع البروجي il y aura certainement des opportunités et des menaces بالنسبه للي opportunités اول opportunité جاتني في مخي الكبيره وهي الاكسبريس اف ام سي البروجي نتاع عندي فكره معناها نهار اخر باش يخدمني سخا دو لا بوب غراتويت معناها للبرودوي نتاعي d'autres opportunités اللي نجموا يجيوني كيما لي بارتناريا مع des grandes surfaces des usines d'agroalimentaire والopportunité الاخرى زاده اللي هي نجموا الفلاحه معناها يتشجعوا يوليو يزرعوا معايا لا ستيفيا ويعاونوني في الماتيير بروميير والمناس الكبيره اللي تويكا زاده قاعدين نحكيو فيها هي السيتوياسيون جينيرال في البلاد لا سيتوياسيون ترانزيتوار في البلاد اسكو لي فافورابل نتاع الانستالاسيون نتاع لوزين اي ولا لا وكيف قلنا 30 سكوند داكور وكيف قلنا لي نوفو انترون دونك من هذا الكل نجمو نقولوا اللي لو بروجي عنده لافونتاج نتاع لينوفاسيون المارشي مازال جديد معناها في تونس وان شاء الله جو سري بيان انكادري دونك جو dois profiter de l'encadrement نتاعكم نتعداو لي ابريسياسيون دي ممبر دو جوري سي عبد الستار انا الحقيقه حسيتها منظمه برشا عكس ما منظمه برشا كم معناها مرتبه عملتنا كل شيء معناها لا كونسونطراسيون عطاتك درسك حفظته معناها على الاقل لافونتاج نتاعك انت سي كلير اما اللي ناقص في بار كونتر سي لا سيبستانس الشقوفات واضحه عطيتني لي زاكس لكن ما اثثتوش بافكارك باختياراتك شنو اللي يميزك على يعني انا اعتقد اللي ماكش باش تضيع انت خاطر واضحه ولا في مخك واضحه الامور وضحت بوابتها والله انا يا quelque chose qui me dérange c'est les clients اليوم il y a eu une description telle je ne sais plus de quel client nous parlons est-ce que nous parlons de clients de produits parapharmaceutiques est-ce que nous parlons d'édulcorants est-ce que nous parlons de sucre pour pâtisserie ou je ne sais quoi et là je ne comprends plus comment on peut développer du SWOT et du porteur alors qu'on ne sait pas finalement qu'est-ce qu'on va fabriquer exactement comme produit et à quel client on s'adresse. الافكار اللي عندك اللي خدمتهم واحد سي مانيير كومون لي بريزونتي دو مانيير باهي
مش ان تابلو اللي انت باش تجي تعمره. مثلا لوبورتونيتي يجب يكون عدد لي ديابيتيك اللي في الفتره الاخرانيه زاد برشا. Ça pourrait être la prise de conscience مثلا العباد il y a une prise de conscience par rapport العباد يحبوا حاجه كي سان ils font un peu plus attention à leur voilà les opportunités. قداش من كيلو مثلا الاستهلاك نتاع السنوي نتاع السكر في تونس نقص دي زانديس كوم سا يجموا يعطيو افكار ويجموا معناها مي سي سا سكي فو انكلور كيما قالوا الواقع الموجود مش دي بروجيكسيون. و اون فري اناليز سامحني اون فري اناليز سوات كما تراش فماش ان بروجي باش تلقى فيه اون موناس اون فيبليس اون افونتاج معناها بار كاد باش تلقى او موان 4 5 كدي كبار اللي بعد ديفلوبيهم يمكن في اون فراز مش اون فراز اون باج كل واحده منهم. معناها اليوم كنت تعطيني اناليز سوات فيها اون ليني في كل واحده سي كو ان ترافاي اكاديميك تخش عليك اكزرسيس في الدار تعملوا هكا هو يكتب لك سوات